علي يا ابن الزق. اخر game لي في تقييم ال Conquer. طبعا هاي مواجهتنا ضد squad طبعا قوي مصنف سعودي. انت تخيل انه ال ping عنده صفر، اني عندي VPN ومشغل وعلى السعوديه، لان هذول لواعيب محترفين. طبعا تخيل اول واحد شلته، ها فوق كل هذا انه كلها نوادر، يعني شلت الثاني نا بيكت على الثاني، دمجت منه ما لحقت اشيله. المهم لاف من الجهة الثانيه، اول ما بيكت عليك ما يدمجوني، يعني تخيل انا لاعب اقوى لاعب في العالم يدمجوني، مستحيل. طبعا هاي انتظرت، جاء عالج، يدخل بعد ما عالج على سيناي صاحبي، انتظرت. طبعا هذا فنشت الثاني، قلت حتى يجيني كلن عنده revive، قلت قبل ما يريب. طبعا انتظرت هناي اصحابي يبشون، بعض اصحابي ما بشوا. المهم ايش سويت؟ انا بيكت هناي، اول ما شفت الاول قبل بالام شلت الاول، المهم ظل الثاني، الثاني بيكت عليه. طبعا هاي سويت له quick scope قبلها. طبعا ابغى اخر لاعبين ما بعرف وين. طبعا هذا اللاعب اتهمني بالهكر، اسمه ايش راح يقول. طبعا سبني واتهمني بالهكر بنفس الوقت. We are number one. يا اسطوره. We're the best. مفعل يا ابن الزق.